يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. منga yadzi ko ayo yanka ko bene ga jono kafira wondi iga baka Allah batiye magana faren batiye ma ati fare ke sorona magan tunandi ko bene ga jono allo kafira wondi gele soro bene ka to ngondi ti iraq punya la gen ko ti iraq punya ison de mu matonji. ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك. أنا قال لي سرون قاي كبيرة قال يهودي أو قال لكم قاي ترين كان دانا خورو قارن دعاني ترين كان دانا خورني سرو دعاني تنان نكون وكم مران كنعم مجلسكي. يحرفون الكلم من بعد مواضعه. يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. سربي الله غني مؤمنين إذا كمان فتنة مينا سانكندي أنك لن تمرندني كن دعني الله بني فوفي. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم. كنياني سرو الله نامرو إنا كلها إنسان دمونشرانج. لهم في الدنيا خزي. أيضا عن الدنيا يعقو. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أيضا عن الله كوتا يانغان قطن دي أخوري ما درنغني. سماعون للكذب أكادون للسحت. ترنغانا قورنيني غارن دانغاني أرو إيغانا قورغاني حرام من دكيت مسون ديمي. فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم. جل جنارنا كيتي نغاكي من نمبالي باكينا أنغان تقاندني. وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا. قال لي أنا نبالي ما أنا ما كيت نعاني نتونو إيران تنتظرون هارو فوفو. وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط. قال لنا كيت نغا تتلموينيا. إن الله يحب المقسطين. ويا الله سبحانه وتعالى أواتلون تمون لكوي. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك. كم غنيغاتي نانك نكيتاناي أنت التوراة نيمغاو الله كيتنغا توراة كيري إيساغي هلا كوي كم بايات اللي كاتانغي قال لك كيتنغا موندا توراة نيمغا الله كيتنغا دينا كيتني ناكي. وما أولئك بالمؤمنين. كون كما نهتي تمونداني. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. أقول التوراة ينقلي أوانا غني كندي أدنو. يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. النبي من وكيتين توراة كي كبينو غاي سرون دانغاني كبينو غالا هوديا
inta baka kiten maga inta halagunu ado rabbaniyun kunni tuwanonya wal ahbaru tuwano ku batano gani ado al ahbaru kun qadi tuwanonya gadi ti hobe ustuhfizu igari qari hakenga migari tangandi kenga ilalla kitabenga kitabi hananun qalle alla da a tangande ngari minwa maga tira ke qali hagai agana tanga i jambe ida chanche qur'ana ken qalle ay mianga ay mian bishi atan qotte ke tangandenga atinya kam sheda noy kama kanu soronga agan ganin ke Allah فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا kama kanu soronga agan ganin kiya kama faragundi tinge kayfinunga jonkologe kinya hayduna na hage na kenya utuna qosa Allah galle kina sidi ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون سراو سرغما كيت تيكي بالله غدا ينقني كوني كافر مونغ وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص وكتبنا وسهندي موصريانج إيكاما tauratu kedi nanti yonki iwa karanti yonki yare iya karanti yare nugunni ya kutunti nugunni toro ya kutunti men toro iya kambe qosono ti kambe jogi nga tambutu ga unyani kigani huwai iga la hudunga gari biqa kama igari biqa kamba woni tauratu ke awano gondi nanti yonki kalati yonki ihaiken kite sorini du tawiyenya alo kanun kotago kana ga tibi ga makiti hobe alla gara yankande kunya fasiqinunga yele kafirunga no wori kum paga alla kiteke ida anakadiya awa kanun kotago alo tawiye فمن تصدق به فهو كفارة له ibe gana insaragini tiqallenga kenni burgande ada koybe gana yampa yabayi karindana maga ma kebe garan jogi anga yampa amaga kenni burgande ay murundu ho kedangani aro barajani yampana kedangani ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ستربي كما كيت شوف الله غير ينقضي وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وباتوندي كوباتونا تيسا مريم المغني تموندغني يساي فوندا كان التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وكنن لي إيساي إنجيل كتابه الإنجيل كي كان ينغدي على النور تونغن الإنجيل كي غدي فوندا كان التوراة aro kandande aro wajunde allan kannano dangan وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه إنجيل دون كونون كيتي تهب الله غير ينقنان غند ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون سريب ما كيتي تهب الله غير ينقندي كوني بكانونا بكالا نمرغنما وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه ولا قرآن كي ينقندي كتانا كتنونا تنونا القرآن كي غري
honda ga kan gelle kitabenga ala ni kurosin da nayi kitabu ko kamma kubinu gara kan ani burganda na ngai dangan فاحكم بينهم بما أنزل الله annan kitina tiho Allah gara yankandi Allah gara tawratun ko tiri yankandi Musa kamma ala tiga ala nyamarnya tabatiyenga bawni anya hoyi awa kitabe la halle ala linjilin qako ala tiga ala din kunu nyamare tina batu aro qur'ana qaf sangunta gondi Allah gara kembe yankandi ikomendi fare Muhammadu kamma ati Muhammad ora qur'ana ke yankandi katanga bil haqq titongunya awre shikantari nantagira Allah banginga qur'ana ke tongundana yi honda ga kane gele kitabunga kubenu gara kane nanti ke kitabe warni yamba muhaiminan alai ala qur'ana keni duntenge makurosindana kunkamma ibn jarir kenti qur'ana aminu duntenge nyeni kitabu benu susuga danga kane fofo diga bunga gemai ani tongu awa ho diga menga rasori keni hobonante da kelgira illa ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق ما ينكل نبتو بك هم مع كيف غران قلتهم مغون لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا دم سوسو دانغان ويانغوندي صريعة على كله ما سنة سبيلا كله على سنة ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم aganda lagan wanya ga suyana jama bana sariya ban ka kem ma lagan ara ga sarina kusurin di meya kure anaga jarabi honda gara kebe kina ga فاستبقوا الخيرات kala me samo hosiruma إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون ana kata Allah aga saga nga ga susu ana ga gabarti hobe ala ni meso ne kendi وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك ala nan kiti naga to ba Allah ga yan kan magi yankilu nubatu annam mo gontu imma ga kan pitina fonyu go ma ogara kenyan kan dikatana wa فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم igani halle koyi anna tuna inshallah namunda ini kita mini halaki ti junubun nyugoy وإن كثيرا من الناس لفاسقون hogabe geli soronga kunni bakaro nyai Allah batiyemma أفحكم الجاهلية يبغون yala jahili gan kagun kite kunna kenya burun kite ba ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون kon shiron ta Allah kite sa soroda ngane kunga dakana جزاكم الله خيرا